اسمي زيلان الشام من مدينة الشام، من الست زينب. انضميت بعام 2018. طلعنا بسبب الأحداث، يعني بين علقت بين الأديان وهيك، بسبب الأحداث يعني طلعنا على مدينة حلب. من حلب كمان اجى فونا قصف، لجأنا على مدينة منبج، ومن هنيك شفت الحزب وانضميت. أما مشان شهيد أنا انضميت على الحزب، يعني بكوني بنت من الشام، يعني عن جد أول شيء ما كان لي يعني في قائد بين هذا الحزب مثلاً. أما بعد ما اكتشفت إنه في قائد يعني زاد محبتي للحزب، ومشان هذا الشيء يعني عندي أهداف. هلا كان أول شيء هدفي بس إني آخذ بحق الشهداء، أما هلا عندي أهداف. هدفي إنه مشان خلص مثلاً كل بنت من الحياة العبودية، من حياة الظلم، وبخلص الأطفال من حياة الظلم مثلاً، مشانهم كمان لازم ناضل، كمان مشان خلص القائد من هذاك الحبس. مثلاً الأشياء اللي عم تخليني عن جد أمسك قوة بين الحزب وعم تخليني ناضل، أول شغلة هي الهافالتي تبعنا هون بين الحزب، فلسفة القائد وإيديولوجيته. عن جد فلسفة القائد بتختلف عن باقي الفلسفات، يعني فلسفة يعني لحياة الآزاد، يعني حياة لازم تكون حياة متوحدة مو مثل باقي الدول. لهيك أنا هذا الشيء عم بيزيد حبي للحزب وتعلقي ونضالي بالحزب ومقاومة تبعي كمان. الدولة الفاشية عن جد عم تاخذنا، يعني تاخذ المناطق تبعنا، مثلا عم تاخذ الشباب تبعنا، يعني تحطهم، يعني بتضمن مثلا قوات داعش وهدول القوات، يعني هدفهم استغلال الشعب مثلا. أما نحن بدنا نوقف ضد هذا الشيء بكل قوة، ما بنسمح لهم إنهم يعملوا هذا الشيء. يعني عن جد بعد ما انضميت كوني بنت من الشام، يعني عن جد بقول لك كل الموجودين بالمناطق تبعنا، هم الشام، هم حماه، هم إدلب، هم كل المناطق إنهم ينضموا، لأنه عن جد يعني هذا الحزب عن جد حزب، يعني حزب وجداني، حزب إنساني. يعني أنا بقول إنه إذا الكل بينضموا يعني بدافع عن الوجدانية، عن الإنسانية، بيكتشفوا حقيقة وفلسفة القائد الحقيقة اللي كانوا الدول يعني مخفيتها. عن جد يعني بعد ما انضميت اكتشفت هاي الحقائق. مشان هيك يعني بنصح إنه كل الشباب يعني الشابات كلهم بينضموا للحزب. لالي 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 يعلمنا لالي بالعالي، غالي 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 مثلك يا وطننا يا غالي، تحت جناحه أنا بتفيا، أنا ثوري أحياني يالي. هي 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 هي. اسمع اسمع شمس بتطلع، راية بترفع، ذكرى بتلمع، بكرة بتلمع، بترفوا بالدم بالبالي. لالي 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 يا علمنا لالي بالعالي، غالي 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 نسرك يا وطننا غالي.